السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc هذه la plage، هذه جاية في القل، بلاصة اسمها الخرايف. بلاج ما شاء الله، c'est un endroit magnifique familial، بلاصة ولا أروع. C'est la première fois نجي ليها. شوفوا كيف المنظر تاعها، الله يبارك. كاين même اللي يباتوا لهنا، يديروا les tentes ويباتوا فيها. Voilà، donc كيما قلت لكم toujours، كل ما نروح un endroit شباب هكذايا ندير لكم فيديو عليه. روعة. هذه في سبتمبر مليحة parce que علاه؟ ينقص الغاشي وتقدر دير tente وتريح تما. ما شاء الله، الماء صافي net. Voilà، عندك الجبل منا والبحر، عندك même la partie تاع les rochers. كيما هنا نصبنا les tentes وبتنا تما. Voilà، بتنا حتى الغدوه من داك الصباح، عمنا ومن بعد ديمارينا. Voilà، هاي ليك، هاي la plage، رمل، وكاين côté تاع les rochers تاني تاكم تلقاو، من بعد ندير لكم la vidéo تاعو. Côté تاع les rochers تاني واحد يقدر يعوم تما. ما شاء الله، صافي، ما فيه كاع les égouts، ما فيه والو. ما شاء الله. شوفوا، عندك وين تكاري، stationnement وين تكاري وتهبط la plage، تجوز la journée تاعك تما. وهادو الفلايك هادو كاين اللي يجوا من les plages واحد اخرين بالفلايك حتى لهنا. Voilà، ومن بعد كي خرجنا من الخرايف، هذيك بلاصة اسمها الخرايف، donc في القل. ومن بعد جزنا على قنواع. قنواع هادي باش نحكموا la côte. Voilà، الغابة هادي كاين même الغابة هادي اللي يحبسوا فيها، يديروا الشوا فيها وكلش. Donc هادي تاني c'est un endroit شباب تاني، تقدر تجوز منا باش تخرج في تمانارت، باش تروح la ville تاع القل. Voilà، كاع الشجر، الطريق كاع الشجر. هادي كيما قلت لكم واسمها قنواع، ونخرجوا في تمانارت. Voilà، هاو البحر كيفاش يبان منا. قاري لهنايا تريح، تشوف la côte هادي، ما شاء الله. Voilà، façon نقول soit في les plages تاعها ولا في الويدان تاعها، même الواد اللي جزنا ليه، من بعد نحط لكم la vidéo الواد اللي رحنا ليه، واد تيزغبان. ما شاء الله، تاني تقدر تروح تما familial، تريح، جوز la journée تما. سخانه ما كاش parce que الشجر كاع مغطيين la partie هذيك تاع الواد. Voilà، تقدر تريح تما، تقدر même تعوم. كاين des bassins هكذايا تاع واسمو تاع الماء، تقدر تعوم فيهم، نقي ما يمشي، c'est propre. Voilà، هنا رانا قريب نلحقوا لتمانارت. تمانارت هذه كيف كيف عندها des plages، عندها des plages même اللي يروحوا لها بالفلوكه، كيما القبيبة. كاين واحد la plage واسمها القبيبة، هذيك تروح لها بالفلوكه، تريح تما، يكري واقيلا 1500 دينار، يوصلك الصباح، يحطك الصباح ويجيبك ريكيبيريك العشية. هاي لك، هذه هي la ville تاع تمانارت. Voilà، عندك parking تاع الطوموبيل تاعك، تروح في الفلوكه، تجوز une belle journée. راني درت لكم déjà vidéo على القبيبة. ومن بعد منا نزيدو نمشيو شوية، نجوزو على الواد. كيف كيف كاين واد يمد direct للبحر، ما نقية، ما يجي من الجبل. Voilà، هاي لك. ومن بعد نحكمو الجبل منا. Voilà، دوك ندورو هنايا، هاو الواد، الواد لهنا juste لتحت هنايا، هذا هو هاو ال pont جزنا ليه. ونكملو هكذا حتى للقل، حتى la ville تاع القل. القبيبة جاية juste منا à gauche. Voilà، تحت الطريق من هنايا c'est القبيبة. وشنو تروح لها بالفلوكه. كاينين descente à pied mais شوية صعيبة، surtout كي تعاود تطلع تاني صعيبة. ما شاء الله، c'est une belle côte. نقول de façon c'est familial، تقدر تروح تحوس فيها à l'aise. Voilà، ما كاش l'encombrement، ما كاش circulation. عندك شوية في la ville برك la circulation، mais كي تروح منا ومنا donc traverser la côte هادية تمشيها، ما كاش circulation، donc تروح à l'aise. Surtout الناس اللي تحب découvrir. C'est un endroit formidable. هاو منا من الفوق يبان القل، نلحقو وين la partie وين تبان القل منا، la ville تاع القل. Même les prix، حاجة les prix محسوب واحد كي يقضي ولا c'est des prix raisonnables. هاي ليك منا تبان القل، voilà هاي ليك منا على la droite، هادي la ville تاع القل منا. ودوك كي نزيدو نهبطو تاني تبان، donc un verso، ال verso الاخر دوك نزيدو نهبطو يبان. Voilà هادي même تقدر تمشيها à pied حتى لتمانرت، كاين 14 كيلومتر من القل حتى لتمانرت. C'est un endroit magnifique، تقدر دير les photos هنايا ما شاء الله. هاي ليك القل l'autre verso، donc la face تاعها وين كاين la plage واسمها عين الدولة، هادي تاني تعومو فيها. Voilà انا لحقنا للقل، donc دينا بالخرايف قنواع ومن بعد القل. هادي هي la ville تاع القل. Donc même في الليل يبيعوا la crème هكذا هنايا وكلش، تقدر تخرج في الليل. كاين des jeux للدراري، واحد اللي عنده دراري ما شاء الله. عندك la corniche هادي تمشي فيها à pied، وعندك la plage هادي الكبيرة عين الدولة. J'espère ان شاء الله فدناكم ب la vidéo هادي، تابعونا toujours راكم تلقاو جديد à chaque fois في la chaîne تاعنا يوتيوب. Abonnez وديروا لنا les j'aime ان شاء الله باش تستمر هاد la chaîne. بلادنا مليحة وشابة ومليحة للتحواس. الحمد لله وكفى، والصلاة على المصطفى صلى الله عليه وسلم، وإن شاء الله إلى الملتقى، إلى فرصة أخرى إن شاء الله بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.